السلطة التشريعية. شيخ علي، أكيد لك رد لأنه قالت بأنك لا تمثل المتظاهرين. والله رد أنا خليني بس أقفي. أولا الله يمليه الشيوخ اللي تقيمهم، هاي اللي قاعدة السولف هاي وحدة. اثنين، خافوا الشيوخ جبتوهم من برا حطت لهم حمايات. اسمع يا أختي خلينا نكمل، تنطي الحكي كلها لها ايش ماكينة، خلينا نسولف. اثنين، اريد اقولها بس رد على شغله واحده، انه انا ما صرت عميل وخليت ايدي بيد الحكومه حتى ابيع ربعي او ناسي حتى هي تقيمني. اي شيخ جاي تقيمهم انت؟ بعدين ادعوك انت دعوه من اخوكم علي الحاتم، انت والمالكي على المنصه هذه، شوف من يمثل المتظاهرين. سمعنا سوالف اعلام لا تاكلون بلسانكم. حكومه انتهت ما ظلها مصداقيه، بعد تطلعين تقيمين ثلاثه. اي بيت جبار شنشل اللي اخذتوه انتم وقعدتوا بالمخابرات ربعكم الايرانيين، اسدح على وجوهكم ولموا لساناتكم دحقوا. اقول لكم كلمه واحده، والله ما نطلع من هذا المكان، لا قسم بالله الله شكبره، الا ننفذ اخر مطلب رغم على خشوم الحكومه ولا برلمانك. سمعتي؟ ما تقيمين انت منه علي الحاتم، لا انت ولا مالكيك ولا حكومتك. وبعدين الشغله الاخرى، والله وصلت حدا وياكم، والله العلي عظيم بعتوا العراق انتم يا جيتوا من برا، ها ما نعرف اصلكم، لا نعرف انتم منين. كافي عاد هالسوالف اللي فق، كافي عاد والله طلعتونا من ثيابنا. قانون اي قانون؟ قانون اللي يخليكم تنتهكون عرض النسوان بالسجون، ها؟ قانون اللي قاعدين تجلقون بالبرلمان، صار لكم دورتين انت وحكومتك ما عرفتوا تنصفون المظلوم. كافي عاد ووصلت حدها وليها انا وكافي، انتم واحنا وخلينا نشوف انتصر. طيب المالكي يدعو الى انتخاب